أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. سبحان الله ما شاء الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها عينا يشرب بها عباد الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر يوفون بالنذر يوفون بالنذر ويخافون
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله اللهم ما شاء الله بارك الله في عمرك بارك الله في صوتك وعمرك ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا प्रोग्राम जारी है प्रोग्राम बाद में चला माशाअल्लाह तकरीबन 4 बजे ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه ما شاء الله الله يحفظ زمانك ما شاء الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ما شاء الله إن
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ما شاء الله. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ما شاء الله. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. يا شيخ ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله يا شيخ. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. نعرة تكبير. نعرة تكبير. الله أكبر. رسالة زندباد. بسمة القرآن. زندباد. شيخ محمود شحات. زندباد. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين الله أكبر. زنداباد زنداباد زنداباد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارك الله ما شاء الله ما شاء الله. الرحمن الرحيم مالك يوم
نعبد وإياك نستعين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله بعمرك وصوتك وجمالك ما شاء الله. ما شاء الله. إياك نعبد. ما شاء الله يا شيخ. إياك نعبد. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى. الكتاب لا ريب فيه هدى
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. بارك الله في عمرك ما شاء الله. التكبير. الله أكبر. رسالة. زنداباد. فتح القرآن. زنداباد. القرآن. زنداباد. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا वीडियो हम अपलोड करेंगे ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا नहीं من أمرنا मैं आपको लिंक शेयर करूंगा नंबर दे दूंगा वीडियो नहीं देंगे وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة واغفر وارحم وأنت